السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باقا تنتواجد في مراكش ودابا شاده الطريق الحي سميتو خول بوعكاز. ابو عكاز. غادي بيا الاخ ديالي الحاج، الله يجازيه بخير، هو اللي غادي بيا في الطوموبيل، الله يجعلها لي هو في الميزان المقبول باش نأدي مع دوك اليتامى الواجب. وهاد المحسن راه مصيفط حتى لواحد السيدة في سيدي بوعثمان قريبه لمراكش، حتى هي مصيفط ليها واحد الامانه، غنأدي معاهم بجوج الامانه. هذه اللي في هنايا في مراكش مصيفط لها 20,000 ريال، والسيدة ديال سيدي بوعثمان مصيفط لها 10,000 ريال. وشكرا لهذا المحسن. صوري صوري. السلام عليكم. والله العظيم الى بلادنا المغرب الى افضل بلاد. المهم حنا دابا في مراكش.